بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الإخوان والأخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه إن شاء الله لا سيتياسيون دو باساج، يعني كيفاش ندير سيتياسيون دو باساج إلا طلبات مني، يا إما في الفرض ولا إما في الامتحان الجهوي. المهم كيفاش يعني نعرف نتعامل معها. إذا على بركة الله نبداو الفيديو ديالنا. اللي خاصك تعرف أنه كاين ثلاثة الأنواع ديال الأسئلة اللي كيتحطوا لك بخصوص لا سيتوياسيون دو باساج، يعني كاين ثلاثة الأنواع ديال الأسئلة. المهم il existe trois types de situation de passage، يعني عندك ثلاثة الأنواع ديال situation de passage. يمكن لك تسيتي النص ولا لو تاكس ديالك، يعني بثلاثة طرق. لو بروميير تيب، النوع الأول، ملي كيقولك، ملي كيطرح لك السؤال على هاد الشكل، يعني وكنبغيك تنتبه معايا مزيان. ملي كيقولك سيتي لو باساج بارابور ا لوفر او دون لوفر، يعني كيقولك سيتي ليا هاد المقطع هذا، لو باساج هو المقطع بارابور ا لوفر، يعني من خلال الرواية ولا في الرواية. هما راهم بحال بحال، غير على حساب كيفاش كيتحط لك السؤال، يا اما بارابور ا لوفر ولا دون لوفر. غير باش ما تلفوش درتهم لكم بجوجات، يعني شي واحد يمشي معول بالسؤال انه يتحط له سيتي لو باساج بارابور ا لوفر ويلقاهم هما دايرين له دون لوفر، يقدر يولي مخربق ولا شي حاجه. هاد الامور هادو خاصهم تكونوا ضابطينهم. لي زيليمون اشنو كتستعمل هنايا، يعني باش كتجاوب على هاد التيب هذا، هاد النوع هذا، باش تجاوب عليه اشنو خاصك، يعني واحد المنهجيه ولا واحد الطريقه تتبعها باش تجاوب عليه. كدير جون النوع ديال هاد الروايه اللي انت خدام عليها، زائد تيتر بلس دات دو بوبليكاسيون، يعني تاريخ النشر، زائد لوتور الكاتب ديالها، زائد لي زيفينمون دو باساج، زائد هاد الحدث اللي عندك في النص. اذا نخدموا على واحد الاكزامبل باش توضح لينا الصوره مزيان. نخدموا على كونسلطاسيون دو سيدي العرافي باغ لي دو فام، يعني زيارة ضريح سيدي العرافي من قبل، يعني المرأتين، لالا عيشة ولالا زبيدة. فاش مشى معاهم سيدي محمد إلى غير ذلك. يعني اشنو غادي تقول؟ Ce texte est un extrait du roman autobiographique de La boîte à merveilles. مزيان. انت دابا عطيتيهم الجون هو النوع، ملي قلتي ليهم رومان اوتوبيوغرافيك راك عطيتيهم النوع. مزيان. دو لا بواط ا ميرفي عطيتيهم هنايا التيتر. دو سون ايكريفان ماروكان احمد الصفريوي، ها تعطيتيهم لوتور. واخا تسبق يعني مثلا تقدر دير لوتور، تقدر دير دات دو بوبليكاسيون هي الاولى. المهم خاصك غير ادوات الربط وتعرف تصيغ الحاجه اللي بديتي بيها، خاصك تعرف كيفاش تصيغها، يعني باش يجي داك الشيء اللي كتكتب فيه يجي منطقي ومتماسك. بالنسبه لهذا الترتيب هذا هو الاحسن باش كتبقى غادي بيه يعني منظم. نكملو. دو سون ايكريفان ماروكان احمد الصفريوي، ها انت دابا عطيتي لوتور. مزيان. publié en 1954. فهنايا عطيتيهم نتايا date de publication. Dans ce passage, le narrateur parle de sa visite à Sidi al-Arrafi, accompagné par les deux femmes, Leila Aïcha et sa mère. يعني قلتي ليهم في هذا المقطع الكاتب تحدث، دابا انت دخلتي دابا لي زيفينمون دو باساج، يعني الاحداث ديال النص. قلتي لي ما وديتي في هذا المقطع هذا راه يعني الراوي او الكاتب تحدث على الزياره ديالو لضريح سيدي العرافي برفقه المرأتين
اللي هما بطبيعة الحال لاله عيشة اي سا ميغ لاله زبيدة. انا كاتبهم لك هنايا بالعربية، وما تنساوش تنقلوا لي هذا الملخص يعني باش تبقاو كنوا تراجعوه، وهو سهل جدا. خاصك غير تحفظ المنهجيه كيفاش تخدم، وهذا الشيء اصلا راه ديما راك كتكون عارف فيه الجون تيتر دات دو بوبليكاسيون، شي كيكون في الطابلو اللي كنت ديجا شرحت لكم ديال كل روايه. اذا اش تقول لهم الشرح ديالهم العربيه. هذا النص هو مقتطف من السيره الذاتيه للابواط ميغفي لكاتبه المغربي، يعني هي دو سون écrivain ماروكان أحمد الصفريوي، المنشورة سنة 1954، بوبلي en السنة هي 1954. في هذا المقطع dans ce passage، هي في هذا المقطع يتحدث الراوي يعني لو ناراتور parle عن زيارته لسيدي العرافي، parle de sa visite. sa visite هي زيارته، هاد صا كترجع على لو ناراتور de sa visite à سيدي العرافي، يعني لزيارة سيدي العرافي برفقة المرأتين لاله عيشة ووالدته لاله زبيدة. ندوزو للنوع الثاني. كنظن النوع الاول راه هو باين اللي يعني ما استوعبش الامر راه يقدر يرجع يعاود لا فيديو مره اخرى. اذا لو دوزيام تيب، النوع الثاني، كيقول لك في السؤال citez le passage par rapport à qui précède ou لا كيقول لك ou les événements précédents. يعني كيقول لك اودي اطر لي سيتي لو باساج هي تأطير النص، اودي اطر لي النص بارابور ا سو كي بريسيد، يعني في داكشي اللي داز قبل هاد النص. اشنو داكشي اللي داز قبل النص؟ اطر لي النص بالنسبه لداكشي اللي داز قبله، ولا بالنسبه للاحداث اللي دازت قبل راه نفس الشيء. غير يعني كيفاش كيتحط السؤال خاصكم تبقاو عاقلين عليه، باش الا تحط يعني مثلا تحط لكم هذا النوع الاول راه غادي تنزلوا على هذا الشيء. الا كان بالنسبه لابواط ميغفي، كان بالنسبه مثلا لانتيغون راه غادي تبدل المعطيات، مثلا الجون غادي دير تراجيدي مودرن، تيتر انتيغون غتبدل داكشي. المهم ما نخلطوش الامور، نبقاو في الدوزيام تيب النوع الثاني ديالنا ملي كيقول لك سيتي لو باساج بارابور ا سو كي بريسيد او لي زيفينمون بريسيدون. اذا غنخدموا على هاد يعني هاد المنهجيه هادي اللي كيفاش كدير كتعامل معاها من الاول. كدير لي زيفينمون بريسيدون، يعني لي زيفينمون هي الاحداث، بريسيدون سابقه، زائد بلس لي زيفينمون دو باساج، زائد الاحداث اللي عندك في هذا المقطع. اللي هذا المقطع اللي انت خدام عليه، هذا النص اللي كيعطيوك نهار الجهوي، راه كيعطيوك واحد النص انت هي كتخدم عليه وكتجبد الاحداث اللي فيه. مثلا اش كتقول؟ سو باساج سو سيتي après la visite de لاله عيشة et la décision prise de cesser avec la mère du narrateur pour rendre visite à Sidi el-Arrafi. Dans ce passage, le narrateur parle de sa visite à Sidi el-Arrafi accompagné par les deux femmes لاله عيشة et sa mère. حد هنايا راك عاودتي النوع الاول. علاش؟ حيتاش في النوع الاول عندك لا سيتياسيون الاحداث اللي في هذا المقطع، وفي النوع الثاني عندك الاحداث اللي في هذا المقطع. يعني اشنو زيدك في هذا السؤال هذا؟ في بلاصه ما عطيتي النوع التيتر وداكشي اللي كيتعلق بالروايه، عطيتي هنايا بدلتيهم بلي زيفينمون بريسيدون، يعني بالاحداث السابقه. يعني هادشي اللي تبدل. نقول لكم هنايا بالعربيه. هذا المقطع يقع بعد زياره لاله عيشه، يعني سو باساج هيا سو باساج سو سيتي ابري، يعني يقع بعد لا فيزيت دو لاله عيشه، بعد ما جات عندهم لاله عيشه، يعني الزياره ديال لاله عيشه والقرار الذي اتخذته
مع الراوي للعودة إلى الضريح ثانية. يعني قلتي لي مودي هذا المقطع راه كاين بعد، يعني هذا الشيء راه قبل المقطع، انت كتقول ليهم بعد ابخي. مزيان، كنظن واضحه. في هذا المقطع يتحدث الراوي عن زيارته لسيدي، بحال هذيك الاولى اللي كنتي درتي اليوم. شحال هذه؟ بلا ما نطولوا لا فيديو وندوزو troisième تيب، ملي كيقول لك سيتي لو باساج وكيسكت عليك، لا بارابور ا لوفر، لا لي زيفينمون بريسيدون، كيقول لك غير سيتي لو باساج وكيسكت عليك. هنا اش كتستعمل؟ كتستعمل الاولى دون لوفر، وكتستعمل الثانيه لي زيفينمون بريسيدون. يعني هنايا داير لكم كتساوي الثالثه هي هذه. يعني ملي كيقول سيتي لو باساج وكيسكت عليك كتستعملهم بجوج. كيف ما شتي راه هادشي يعني متناسق مع بعضياته، هادشي كيبقى غير يتعاود. يعني خير خصكم غير تعاودوا لا فيديو تضبطوا هادشي، راه ساهل. لي زي يعني هنايا شنو المنهجيه اللي يمكن لك تمشي عليها؟ لوفر دي تكست، خصك تذكر الروايه ديال هاد النص. لي زيفينمون بريسيدون، الاحداث السابقه كيف ما قلنا، زائد لي زيفينمون دي باساج. هاد لي زيفينمون دي باساج ديما كتكون الحدث اللي كتكون نتايا خدام عليه في النص راه ديما كيكون. اذا غنخدموا على هاد نفس الاكزامبل. واش غادي تقول لهم؟ غتقول لهم سو تكست ايت ان اكستري دو رومان اوتوبيوغرافيك دو لا بواط ا ميرفي. شتي راه بحال الاول دو سون ايكريفان ماروكان احمد الصفراوي بوبليي اون، راه حد هنايا راه بحالاش الاول. عاد غادي دوز للسيتياسيون دو باساج الثانيه. سو باساج se situe après la visite de Lala Aïcha et la décision prise de celle-ci, avec la mère du narrateur. هنا كاينة avec la mère du narrateur هيا pour rendre sa visite à Sidi العرافي accompagné par les deux femmes لالا عيشة et sa mère. يعني دابا هنايا فهاد ملي كيقولك سيتي لو باساج راه كتجمع ما بين السؤال مثلا النوع الاول والنوع الثاني. فحد هنايا راك جاوبتي على النوع الاول، و حد الاخر راك بحالاش درتي هاد الثاني كامل. يعني هاد ملي كيقولك سيتي لو باساج راه كدير تيب، يعني le type numéro 1 le premier type et la deuxième type، يعني كتجمعهم بجوج. فكان هذا هو المقطع ديالنا. يعني هادشي اللي في العربيه راه يعني هو اللي كنت شرحته لكم قبيله. يعني كنتمنى لكم الخير والتوفيق والنجاح يا رب. كنتمنى يكون عجبكم لا فيديو. ما تنسوش الى عجبكم لا فيديو تبارطاجيو باش تعم الفائده.